بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ما يمكن لينا نهني الفريقين على هذا المردود الطيب اللي شاهدناه اليوم. بصراحه الجمهور تمتع، مباراه عرفت تسجيل اكثر من اربعه اهداف. دونك بالنسبه لنا حنا عرفنا فريق الدفاع الحسني الجديدي فريق قوي غادي يخلق لنا متاعب، وكما شفتوا هو اللي كان سباق للتسجيل. رجعنا في لو سكور بسرعه، هذا عطانا واحد دافع اخر باش اننا نحاولوا ما يمكن نبقاو دائما مركزين على لامبورطونس ديال لو ماتش. احنا عرفنا بانه 3 بوان سي ديفيسيل كونتر الدفاع الحسني الجديدي بالترسانه البشريه اللي عنده بالمدرب المحنك اللي عنده. ما يمكن لي الا ننوه بالعمل ديال المنظومه ديال الكتيبه البرتقاليه ككل. بصراحه كنشتغلوا الحمد لله في ظروف جيده، هذا غادي يخلينا ان شاء الله باذن الله نحاولوا ما يمكن نركزوا بشكل جيد على ما تبقى من المباريات ان شاء الله في الدوري البطوله الاحترافيه، باش نحاولوا نركزوا بشكل جيد على المرتبه اللي كيستحقها فريق النهضريه ديال بركانيه. فريمون نو فالي لي 3 بوان، اون ايت الي لي شيرشي باسكو سيتي با ايفيدون، مي اون ا غاردي نوتر فيلوزوفي، اون ا با بانيكي، اون ا كونسيرفي لو بالون. On a fait courir cette équipe jusqu'à ce qu'on puisse faire la différence et je suis très fier de mes joueurs aujourd'hui. Même si ce n'était pas parfait, mais on est très content. Merci. On attendait cette victoire il y a longtemps et on n'a pas droit à l'erreur, on le sait. Il nous reste maintenant 5 journées. On a bien attendu le match contre Jalida et c'est une très bonne équipe Jalida, mais on a su gérer le match. C'est la victoire et voilà, on va continuer sur ces lancers et notre objectif ça va pas changer. On va rester, on va toujours chercher les trois premières du championnat ou les quatre premières et voilà. Et l'équipe mérite ça et on n'a pas droit à l'erreur, on ne doit plus reculer. Je pense qu'avec notre public, avec tous ces fans, on va essayer de relever ces défis. Moubara Djmila, فيها اهداف. الناس كانت استمتعت بالمباراه طيله 90 دقيقه، الناس اللي جاوا يشوفوا. الشوط الاول كان متكافئ ولو كنا سباقين وكنا نقدروا يعني نسجلوا في الشوط الاول اهداف اخرى، لكن الهدف اللي جانا يعني بسرعه ما خلاناش ندخلوا الشك للفريق تاع بركان. الشوط الثاني كان مفتوح، درنا غلطتين يعني خلصناهم كاش ورجعنا في المباراه. الفريق الدراري اللي دخلوا نشكرهم، لي زيسبوار اللي دخلوا عطاو نكهه اخرى للمباراه. كنا قرابين يعني باش نعدلوا، لكن ما بغاتناش الكره. نظن ان لي زيفور اللي داروهم، المجهودات اللي عملناهم طيله المباراه، كنا نستحقوا على الاقل نديو ماتش. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هسبريس.